السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير يا وجوه الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير. شوفوا وين راني، شوفوا هذاك المنظر، شوفوا هذيك الماء، هذيك روعة. Bon اليوم عندي قراية 7 سوايع يبعثونا احنا اللي نخدموا في الصحة، في قطاع الصحة، 2 مرات في العام ولا des fois 3 مرات في العام يبعثونا نقراو كيفاش نتعاملوا مع المرضى، كيفاش كل مرة حاجة جديدة يبعثونا نقراو عليها، يبعثونا يفهمونا كيفاش وهكا اليوم أنا رايحة، عندنا 7 سوايع الحصة في نهار، 7 سوايع من 9 حتى ل4. يشرحوا لنا يفهمونا، ومن بعد يديروا لنا 20 دقيقة فيها امتحان. الامتحان هذاك يسألونا أسئلة تاع على الدرس اللي درناه في النهار كامل هذاك في 7 سوايع. هاني نط الصباح واني رايحة صايمة، ولا غير صبحت ça va pas، راسي يوجع شوية مدايخة مانيش، وصبحت على صباح ربي نايضة ورايحة. عجبتني الطبيعة. شوفوا الأزهار هادو زاد صبت عليهم شوية مطر، شوفوا واش هايلين الله يبارك. والجو رايع تاني هايل هايل. راني حابة نقعد هنا، ما نروح نقرا ما نروح، حابة نقعد هنا نجوز النهار كامل حتى المغرب وباش نروح. الدنيا هادئة. واني رايحة نتصبح ربي، اني رايحة ندير الامتحان هذا. هما اللي هنا يتهلاو ولا غير يتهلاو، اللي يحب يقرا، اللي يحب يخدم، اللي يحب ولا غير يتهلاو في الشعب. ربي يوفقنا ان شاء الله ويقدرنا كامل حنا وانتوما وجميع امة محمد يا رب. اليوم راني صايمه، واليوم déjà اليوم السادس كما قلت لكم، الايام يجريو يجريو على الاخر، ناقصه من عمرنا عموما. حنا هنا نفرحوا باللي كي نصوموا يوم نعقبوه نفرحوا، بصح ناقصه من عمرنا. اليوم السادس الفضل تاعو، اليوم السادس الذي فتح الله تعالى لنبيه فيه الخير، من صامه ينظر الله إليه بالرحمة فلا يعذب بعده أبدا. إن شاء الله نتمناو إن شاء الله يا ربي. أنا صمناه وأنا عقبناه، مازالوا لنا 3 jours إن شاء الله ربي يقدرنا ونصوموهم. أنا نوانسو في بعضنا وخلاص. كي نخرج نلقى العرب يهضروا، النساء محجبين يقضيو، هذه كلها غير نتشجع، والله غير نتشجع. Bon ربي يقدرنا ويقدركم ويتقبل منا ومنكم. هذا الفيديو تاعي تاع اليوم، تهلاو في روحكم والسلام عليكم.